ثانية سوا نبلشوا؟ لا خلاص تمام. ماشي. ما حد يقلنا هلا كلها غرب يا اهلي، ما حد يقلنا هلا كلها غرب يا اهلي، وبعد سوريا الوطن ما تقل يا ويلي. اشتاقيت لامي انا، اشتاقيت لامي انا، ولا ضحكتك يا هلي غلطان تترك هلك لا ترحل انت الغروب، بالغربة ليلك تشوف الصبح او صبحك تشوف غروب. روحي علي بجت يا يمه، روحي علي بجت كافي مذلة وغروب. انا لسوريا ارجع زحف اشبع بك يا مهلي، ما حد يقلنا هلا كلها غروب يا هلي. اللي مضيع ذهب اللي سكر الشباك يا خالي حج احمد، اللي مضيع ذهب سوق الذهب يلقى، واللي فارق محب يمكن سنة وينساه، بس اللي مضيع وطن وين الوطن يلقى. الله يا هالوطن ولك يا يما روح انفد ولامي. الله يا هالوطن شمس وبي الله، نيرانه مثل الثلج تكوي واقول الله علمني الفراق، علمني الفراق، اسهر واحن واشتاق واسهر معاكم سوية، لو نقضي طول العمر ما نلقى مثل تراب سوريا. يما يا يما ولك يا يما متغربين، يما متغربين والغربة اشتلتنا يا يما. تمام. دايشوا على الفيس، دايشوا على الفيس. قربنا يلا يا اخي قربنا الزمن. سويحليات يابا مرسلينا يما يا ولي صفت بس المصايب مرسلينا يا ولي خالي يا ابو علاء صفت بس المصايب مرسلينا، اودف اقدم عن النواظر مرسلينا الهي بجاه سيدي. يا والهاين يا والهاين يا والهاين يما يا ولي يا حزينه يما في يما يا ولي يا ولي يما الهي بجاه سيد المرسلين، مرسلين رحمتك يوم يشتد العذاب. يا ولعاد ما تعالي يا نفشك والله الدعاور يا ولي يا يابوف يما يا ولي يما تعالي يا ولي بسوريا فراق الغوالي يا محمد ناب الغوالي ناب الغوالي ناب يما يا ولي فراق الغوالي يما يا ولي يا ولي بسوريا فراق الغوالي مو يدعى شبد غرباوال يا ولي يا يابا في يما يا ولي يما تعالي. شكرا. الله يوفقك يا اشخاص. الله يخليك. هلا على ابو حسين. تسلم بارك الله فيك. الله يسلمك يا رب. الله يفرجك ان شاء الله بخير. تفرج الله كريم. الله كريم. تفرج الله كريم. بدون عافاك هيك ما اقول رجعتنا 5 سنين تحت المجروح. الله كريم. كلنا مغمضين عليه. مين من الاول؟